كان صوتا ينتظره المصريون في برنامجه الشهير العلم والإيمان، ليأخذهم في رحلة نحو عظمة الكون وإبداع الخالق، يسرح بهم في رحلة نورانية وروحانية نحو الصفاء والنقاء والتأمل والتدبر والتفكير في الله وملكوته. كانوا يعتبرونه صوفيا زاهدا وعالما مستنيرا وفيلسوفا مبدعا وطبيبا يأسر القلوب ومفكرا يأخذ العقول بشرحه السليم ومنطقه القوي وحجته القوية وغزارة علمه. في حياة المفكر المصري دكتور مصطفى محمود محطات بارزة ومعلومات واعترافات ربما تعرفها لأول مرة، لكنه أباح بها في مذكراته ولقاءاته ومقابلاته. اسمه بالكامل مصطفى كمال محمود حسين آل محفوظ، يرجع نسبه للإمام علي ابن أبي طالب. ولد في 27 ديسمبر عام 1927 بشبين الكوم بمحافظة المنوفية. لم يأتي بهذه الدنيا وحيدا، بل جاء بصحبة توأم له اسمه سعد، ولكن الله لم يشأ أن يكون لمصطفى محمود شبيه، فتوفي سعد بعد ولادته بأسبوع فقط. ومنذ اللحظة الأولى ومصطفى محمود كان جسمه لديه ألفة غير طبيعية مع المرض، فيصبح طريح الفراش من أقل نزلة برد تصيبه، وهو الأمر الذي كان سببا في ألا يعيش حياة الأطفال من لعب ومرح، فكان يقضي معظم وقته في القراءة، وكانت هي هوايته. وذكر الدكتور مصطفى محمود في مذكراته أن والده انتقل بهم إلى مدينة طنطا، ويؤكد أن والده كان يكن له من الحب والمعزة الخاصة الكثير والكثير، لأن مصطفى محمود كان آخر العنقود وكان دائما مريضا. ويقول الدكتور مصطفى محمود أيضا في مذكراته: طفولتي كانت غريبة وعجيبة، كانت لا تستقر أبدا أو تعيش على الأرض التي أقف عليها، كانت سلسلة من الأحلام الجميلة والشيقة التي أغوص داخلها. طفولتي كانت سلسلة من الهروب، هروب من واقعي المريض العليل، أو هروب من مرحلة الطفولة نفسها التي بطبيعتها ضيقة تحبس الطفل بحكم السن داخل حدود صغيرة جدا. مصطفى محمود هو فيلسوف وطبيب وكاتب مصري، ألف 89 كتابا، منها الكتب العلمية والدينية والفلسفية والاجتماعية والسياسية، إضافة إلى الحكايات والمسرحيات وقصص الرحلات. ويتميز أسلوبه بالجاذبية مع العمق والبساطة. كان مصطفى محمود مقدما لأكثر من 400 حلقة من برنامجه التلفزيوني الشهير العلم والإيمان. أنشأ عام 1979 مسجده في الجيزة المعروف باسم مسجد مصطفى محمود، ويتبع له 3 مراكز طبية تهتم بعلاج ذوي الدخل المحدود، وشكل قوافل للرحمة من 16 طبيبا. ويضم المسجد الجمعية الفلكية بمسجد محمود ومتحفا للجيولوجيا يقوم عليه أساتذة متخصصون. ويضم المتحف مجموعة من الصخور الجرانيتية والفراشات المحنطة بأشكالها المتنوعة وبعض الكائنات البحرية. وصرح الدكتور مصطفى محمود إلى الأسباب التي أدت إلى زرع بذرة الشك بداخله، ولكنه سبق على ذكر ذلك بالتأكيد على الخلفية الدينية التي أحاطت طفولته، حيث سعى والده منذ البداية إلى إرساله إلى الكتاب، وواظب على أداء الصلوات في مسجد سيدي عز الرجال بطنطا، وتابع الدروس الدينية وحلقات الذكر حتى تعرف على إمام المسجد الشيخ محمود، الذي كان له بالغ الأثر في نفس مصطفى محمود وحبه للدين. ووثق فيه مصطفى محمود ثقة عمياء، وكان على استعداد أن يصدق كل ما يقول مهما كان، حتى كان ذلك اليوم الذي جلس فيه في إحدى حلقات العلم للشيخ محمود وقال لهم: شوفوا يا ولاد، أنا سأقول لكم على طريقة تقضون بها على الصراصير والحشرات الضارة في المنزل، وهي طريقة دينية عظيمة جدا. كل واحد يفتح الكراسة ويكتب هذه الطريقة العظيمة الجديدة، وبعدما انتهى من سرد بعض الآيات والطلاسم الصقوا هذه الورقة على الحائط، وسوف تكتشفون أن الصراصير سوف تموت موتا شنيعا على هذه الطريقة الدينية العظيمة. مصطفى محمود لم يكن يقبل مجرد التشكيك ولو بنسبة 1% في أي شيء يصدر عن الشيخ محمود، وعليه فعل ما طلب منه وعلق الورقة. ولكن الصراصير لم تتراجع، بل ربما زادت، واتخذت من هذه الورقة التي يوجد بها التعويذة ملجأ لها، وهو الأمر الذي كما يقول مصطفى محمود عن أثره في نفسه: كانت هذه هي بذرة الشك التي زرعت في نفسي، وقد زرعها الشيخ محمود وجعل الشك يعتريني في كل شيء. وقال الدكتور مصطفى محمود: كيف يمكن لواعظ كهذا أن يؤثر في حياته مسيرة إنسان كاملة؟
فبسبب معلومة جاهلة خاطئة تسبب في زرع بذرة الشك داخل قلبه، استمرت معه لفترات طويلة، ومتمنيا أن يصبح الوعاظ والدعاة على القدر المناسب من المسؤولية فيما يقولون. ولكن مصطفى محمود لم يرجع السبب في بذرة الشك التي زرعت في قلبه إلى الشيخ محمود إمام مسجد سيدي عز الرجال فقط، وإنما إلى طبيعته المختلفة والتي لا تقبل التفكير التقليدي والمسلم به في أي شيء. ويضرب لنا مثالا على ذلك من حيث كيف إنه أسس جمعية تسمى جمعية الكفار عندما كان في 12 من عمره بسبب خلافه مع إمام المسجد، ويضيف سببا آخر على ذلك وهو الكتب التي تتمرد على الدين وقتها، وكان لها أفكار سائرة على كل ما هو ديني وتجعل الأمور للمنطق والعقل، فانكب عليها بعد أن استهوته، وبدأ يفكر بالمثل ويتساءل: إذا كان الله هو خالق هذه الدنيا لأنه لا بد لكل مصنوع أن يكون له صانع، فمن أين إذن جاء الله؟ ولماذا لا نريح أنفسنا ونقول أن الدنيا نشأت بنفسها دون مساعدة؟ واستمر مصطفى محمود مثابرا على هذه الطريقة من التفكير حتى في تفسير الطبيعة، مستعينا بالكيمياء والفيزياء، ولكنه وجد أنها عاجزة عن تفسير الحياة والموت، فلجأ للفلسفة، فوجدها في حاجة لفلسفة أخرى تعينها، فقرأ في الأديان السماوية وغير السماوية، وانتهى إلى إيمانه، فقال: وجدت كمال الأمر في القرآن. درس الطب وتخرج في الجامعة عام 1953، وحين التحق بكلية الطب اشتهر بالمشرحجي لبقائه لفترات طويلة في المشرحة أمام جثث الموتى. ويحكي في مذكراته التي نشرت صحف مصرية بعضا منها أنه أثناء دراسته الجامعية عشق العزف على الناي، ويقول: لقد شاء القدر أن أتعرف على عبد العزيز الكمنجاتي والراقصة فتحية سوست، وكان أصحاب فرقة لإحياء الأفراح والطهور، واتفقا معي أن أنضم لفرقتهما، ووافقت دون مقابل مادي، وهذا ما أثار دهشتهما، لكني قلت لهما: أنا أهوى العزف فقط ولا أنوي احترافه. ويضيف قائلا: لقد انزعجت والدتي من عشق ابنها للناي، خاصة بعد تكرار مجيء الأسطى عبد العزيز لمنزل العائلة. في الستينيات عشق مصطفى محمود الكتابة، ونشر عدة مقالات في مجلة روزا اليوسف قبل إنهاء دراسته في الجامعة، وعبر عن عشقه للصحافة بترك الطب من أجلها، حيث أصدر الرئيس الراحل جمال عبد الناصر قرارا بمنع الجمع بين وظيفتين، فقرر مصطفى محمود الذي كان يجمع بين عضوية نقابتي الأطباء والصحفيين الاستغناء عن عضوية نقابة الأطباء والعمل بالصحافة. ويروي العالم الراحل أنه تم تقديمه إلى المحاكمة بناء على طلب من عبد الناصر بعدما كتب سلسلة من المقالات جمعها في كتابه الله والإنسان، واعتبروها قضية كفر، واكتفت المحكمة بمصادرة الكتاب دون أن توضح أسباب الحكم. وعقب رحيل عبد الناصر أبلغ الرئيس الراحل أنور السادات مصطفى محمود عن إعجابه بالكتاب، فطبعه من جديد تحت عنوان حوار مع صديق الملحد، وهو ما أثار الجدل ضده مجددا، وتم اتهامه بالإلحاد، كما أثارت مقالات أخرى له جدلا كبيرا، وطالته اتهامات بإنكار الشفاعة والتشكيك في القرآن الكريم والأحاديث النبوية. تزوج المفكر الراحل مرتين، الأولى من السيدة سامية، وقال عنها في مذكراته أنها نصفه الآخر الذي لازمه قرابة 10 سنوات، وكان أكثر ما يؤرق حياتهما أنها كانت غيورة رغم أنها كانت تصغر ب15 عاما، وأنجب منها ابنيه أمل وأدهم، ثم تزوج بعد ذلك من السيدة زينب حمدي التي استمرت معه 4 سنوات، حيث كشفت عن تفاصيل عشق المفكر الراحل للغناء وعلاقته القوية بالمطرب والموسيقار محمد عبد الوهاب. وتقول في حديث لها مع صحيفة اليوم السابع المصرية أن الكثيرين لا يعلمون أن مصطفى محمود يمتلك حنجرة ذهبية ويتمتع بصوت جميل، وكان دائما يدندن على العود الذي يمتلكه، وفي أول لقاء بينهما أهدى لها أغنية الحبيب المجهول، مضيفة أنه كان يتمتع دائما بروح الشباب رغم أن فارق العمر بينهما كان 25 عاما، إلا أنها لم تشعر بفارق السن أبدا. وعن الشخصيات المقربة إليه قالت أنه كان يحب الرئيس الراحل محمد أنور السادات، حيث كان يقول أنه يتمتع بدهاء عالي وخفة دم وحنكة سياسية، وكانت علاقة صداقة قوية تربطه بإحسان عبد القدوس والشيخ محمد متولي الشعراوي والموسيقار محمد عبد الوهاب، مشيرة إلى أنه لم يحب في حياته سيدة مثلما أحب شقيقته زكية التي كانت تكبره بسنوات،
والتي تولت تربيته ورعايته. ومن المعلومات التي ربما لا يعرفها إلا القليلون أن الرئيس السادات عرض على الدكتور مصطفى محمود تشكيل الوزارة، ولكنه رفض وقال للرئيس: لقد فشلت في إدارة أصغر مؤسسة وهي الأسرة، وقمت بتطليق زوجتي، فكيف أنجح في إدارة وزارة كاملة؟ وقال الدكتور مصطفى محمود أنه عندما عرض على التلفزيون مشروع برنامج العلم والإيمان، وافق التلفزيون راصدا 30 جنيها للحلقة، وبسبب ضعف المقابل فشل المشروع منذ بدايته، إلا أن أحد رجال الأعمال علم بالموضوع فأنتج البرنامج على نفقته الخاصة ليصبح من أشهر البرامج التلفزيونية وأوسعها انتشارا على الإطلاق، الذي قدم منه حوالي 400 حلقة، إلا أن شخصا ما أصدر قرارا برفع البرنامج من خريطة البرامج التلفزيونية. وقال ابنه أدهم مصطفى محمود بعد ذلك أن القرار بوقف البرنامج صدر من الرئاسة المصرية إلى وزير الإعلام آنذاك صفوة الشريف. توفي الدكتور مصطفى محمود يوم السبت 31 أكتوبر عام 2009، وقد تم تشييع الجنازة من مسجده بالمهندسين.